الرحيم. وصلنا الآن لتمرين 9 من السلسلة ديال التمارين درس التتبع الزمني لتحول كيميائي سرعة التفاعل. المطالب ديال التمرين كتقول: يتحلل الماء الأكسجيني حسب المعادلة التالية. ندورو المعادلة ديالنا 2H2O كيعطينا O2 غاز زائد 2H2O سائل. هنا أكد. نختار كتقنية لتتبع تطور هذا التفاعل قياس حجم ثنائي الأكسجين المتكون. الآن نقيسو في ديال O2 المتكون. هذه هي التقنية اللي غنعتمدوها للتتبع. في نظركم هي تقنية صالحة ولا ما صالحاش؟ بطبيعة الحال صالحة. علاش؟ لأن التفاعل هذا كينتج غاز. نقدروا نعتمدوا تقنية قياس الحجم أو لا تقنية قياس الضغط. فنحصل انطلاقا من حجم في كيساوي 20 مليلتر من محلول الماء الأكسجيني تركيزه سي. إذا ندورو المعطيات: الماء الأكسجيني H2O2. الحجم ديال اللي خداو هو 20 مليلتر. التركيز ديال هذا المحلول هو سي كيساوي لنا 1 مول لتر موال زر. عندنا درجة الحرارة 25. على القياسات التالية إذا عندنا الجدول ناخذ مقتطف من الجدول وباقي القيم اللي غنحتاجوها نرجعو لها. إذا عندنا هنا في الساعة، هنا في O2 بمليلتر. عندنا صفر، 0.5، 1، 1.5، 2، 2.5، 3، 3.5. حنا غادي 3 مور 3 مشات 4. حنا غاديين حتى لعند 10. إذا هنا عندنا 0، هنا 30.2، هنا 90.6، 117، 147، 167، 183، 206. إذا هادو القيم عندنا هنا باقي نتائج مسدونة ماشي مشكل، نقدرو نحتاجوها. باقي 4، 5، 6، 7، 8، 9 و 10. إذا في 5 عندنا 220 مليلتر، هنا عندنا 228، هنا 232، هنا 236. معندناش القيمة 9، عندنا القيمة 10 مباشرة 238. المعطيات: الحجم المولي للغازات عند درجة الحرارة 25 هي 24.5 لتر. إذا VM حجم المولي كيساوي 24.5 لتر مول موان زر. أولا استنتج من النتائج المدونة في الجدول قيم تقدم X للتفاعل. إذا حنا شنو عندنا؟ عندنا الحجم ديال V، الحجم ديال ثنائي الأكسجين، وطلبوا لنا نلقاو X. في هاد العملية ما نقدروش نديروها حتى نلقاو علاقة ما بين تقدم X و V ديال O2. إذا خصنا نلقاو علاقة X كتساوي لنا F ديال V O2. إذا خصنا نلقاو علاقة بين X و V ديال O2. قلنا هاد العملية هادي شرنا لها في التمارين السابقة وفي الدرس. قلت داك المقدار اللي تبعوه مثلا في هاد الحالة هادي الحجم ديال ثنائي الأكسجين والتقدم X. باش نلقاو علاقة بيناتهم اش كنديرو؟ أول حاجة كنلقاو نديرو جدول وصفي. إذا كنديرو جدول وصفي علاش؟ باش نلقاو كمية إذا خصنا نديرو جدول وصفي، هذه المرحلة الأولى. الجدول الوصفي اش كنديرو؟ كنلقاو علاقة بين X وكمية المادة ديال داك النوع اللي كيرتبط به داك المقدار اللي قاصوه. إذا هنا الحجم ديال من؟ حجم O2. إذا خصنا نلقاو علاقة بين X و M ديال O2. ومن بعد كنمشيو هذيك علاقات كمية المادة. إذا العلاقة بكمية المادة اللي قلت هما مسجلين عندي وحدين من هنايا في هذا جاي من السبورة. من هاد العلاقات ديال كمية المادة كنشوف شكون هي العلاقة اللي كتعطيني كمية المادة ديال O2
دالة المقدار اللي كنتبعوه، يعني اون فونكسيون دو في ديال او دو. هذه هي مبدأ العملية اللي خصك تكون عارف. هنا باش تلقى تقدم اكس في كل لحظة خاصك تلقى العلاقة بين اكس و في او دو، وهادشي ما يمكن ديرو غير إلا درتي جوج مراحل. المرحلة الأولى من الجدول الوصفي باش كتلقى العلاقة بين اكس و داك المقدار وكمية المادة ديال داك النوع اللي المقدار اللي قاسوه متعلق به، ومن بعد تمشي لعند العلاقة بكمية المادة وتشوف شكون هي العلاقة المناسبة واللي كتعطيك كمية المادة انطلاقا من هذاك المقدار اللي كنقيسوه. بعد ما كنديرو هاد العمليات بجوج كنلقاو العلاقة بين اكس والحجم ديال او دو، وهنا غنرجعو ليكسات ويبقى لنا غير التطبيق العادي. ناخدو في الاو دو في كل لحظة ونحسبو شحال القيمة ديال اكس في ذاك اللحظة. إذا هادي العملية اللي غنديروها، إذا خصنا ننطلقو منين؟ من الجدول الوصفي. إذا هنا غنكتبو عندنا إيجاد قيم إكس دو تي. صافي. إذا نديرو الجدول الوصفي للتفاعل، هذا هو الأول. إذا الجدول الوصفي راه غتساقنا على الهيئة ديالو الآن، عندنا 5 ديال سطوع مع هادو. عندنا هنايا معادلة تفاعل، هنا عندنا حالة التحول، هنا التقدم، هنا حالة بدئية، حالة تحول وحالة نهائية صفر إكس ماكس. هنا عندنا كميات المادة بالمول. هنا غنكتبو معادلة التفاعل ديالنا هي هادي جوج H2O2 ماشي H2O، جوج H2O2 كتعطينا O2 زائد جوج H12. فقط كنقسم هنا ما عندي الزائد في المتفاعلات، عندي متفاعل واحد غادي نقسم مع السام ها هو، وقسم مع الزائد هذا. إذا عندي هنا إن إي ديال H2O2، هنا عندي صفر. إذا الماء وافر، ماشي مشكل، نقدرو نتعاملو معاه كناتج صفر. إذا إن إي ديال H2O2 ناقص جوج إكس، هنا إكس وهنا جوج إكس. دابا هنايا إن إي ديال H2O2 ناقص جوج إكس ماكس جوج إكس ماكس. إذا قلنا الأنظار فين غتوجه، هنا كنقيسو الغاز ديال ثنائي الحجم ديال ثنائي أكسيد الكربون ثنائي أكسجين. إذا الأنظار توجه لهذا وبالضبط في هاد اللحظة. إذا من خلال الجدول الوصفي اش كيبان بأن كمية المادة ديال ثنائي أكسجين في كل لحظة كتساوي التقدم إكس. إذا من خلال الجدول الوصفي لدينا ان ديال او دو في اللحظة تي كتساوي اكس دو تي، اي اكس ماشي مشكل. صافي. إذا وصلنا للعلاقة بين التقدم اكس ها هو وكمية المادة النوع اللي متعلق به داك المقدار اللي كنقيسو اللي هو ثنائي أكسجين في هاد الحالة ديالنا. الآن شنو بقى لنا الآن؟ نمشيو للخطوة الثانية. شنو هي؟ نمشيو للعلاقات ونشوفو شكون العلاقة اللي عندها كتعطيني كمية المادة ديال ان او ديال هذا النوع هذا، كمية المادة بدلالة الحجم ديال الغاز. لأن بالنسبة للغاز كاين جوج، هذا هما داير عليهم هجمة. إذا هذه كمية المادة ديال الغاز كتساوي الحجم الغاز على في ام، ولا كمية المادة كتساوي الضغط في الحجم على ار تي. باش كنعرف العلاقة اللي غنختارها فيهم من خلال المعطيات، كنشوف واش عطيني الحجم المولي ولا الضغط ودرجة الحرارة. إذا جينا هنا عندنا الحجم المولي ها هو، غنحتاج العلاقة اللي فيها هذه. ونعلم أن نكتب هنا ونعلم أن ديال ثنائي أكسجين كتساوي هي في ديال ثنائي أكسجين على في ام. إذا هذه
من 1 و2 نجد إذا هاد ام او 2 هي اكس دو تي كتساوي لنا في او 2 على في ام. إذا من خلال العلاقة هذه الآن نقدروا نلقاو القيمة ديال اكس، تقدم اكس في كل لحظة. إذا نمشيو إذا وإما أن في ام شحال قلنا كتساوي 24.53 مول موان زان، فإن اكس دو تي كتساوي لنا هي في ديال او 2 على 24.5. إذا الآن شنو غنديرو؟ غنجيو لهنا وغنديرو واحد الخانة ديال نكملو واحد الخانة هنا في الجدول اللي غنسجلو فيها القيم ديال التقدم اكس. هنا غنديرو اكس باش غناخدوه مثلا بالميليمول حتى نحسبو القيمة الأولى. إذا بالنسبة لنا هنا اكس فهاد اللحظة تي كتساوي صفر، غتكون هي في عند اللحظة صفر. شحال هي صفر على 24.5. إذا صفر اكس هنا غادي نشوفو واش غتكون بالمول ولا بالميليمول على حساب. إلا خرجت لي هنا شي 10 أس ناقص 3 شي عدد مضروب في 10 أس ناقص 3 من الأفضل ناخدوه بالميليمول باش تجينا القيم مقروءة. إذا الآن غناخدو الحالة الثانية غنديرو إذا هنا 24.5 دائما. هنا هاد اللحظة هادي شحال كان الحجم؟ هو 30.2. إذا غندير 30.2 في 10 أس ناقص 3. إذا هاد القيم كلها خصنا نضربها بالمليلتر. إذا كلها غتجي في 10 أس ناقص 3. إذا هنا غناخد هاد القيم بالملي مول وبلا ما نحتاج نحول فوق ديك الساعات. إذا 30 إذا غناخد القيم بالملي مول. إذا 30 على 24.5 غنشوفو المسائل شنو عطات. إذا عندنا جوج ثلاثين على هادي متوصلش لجوج. 30 على 30.2. الآن حسب خليوها القيمة اللي تحسبوها. إذا ناخدو القيمة اللي موراها 90.6 على 24.5. إذا شحال هي؟ هي 3.70. 3.70 117 غتقسموها على 24.5 غتلقاو 4.78. 147 نقسموها على 24.5 غتعطيني 6. هادي 167 نقسموها على 24 غتعطيني 6.81. هنا 183 نقسموها على 24 إذا غتعطيني نقسموها على 24.5. إذا غتعطينا القيمة هنايا 7.47 مليمول. هادي 206 نقسموها على 24.5 إذا غتعطينا 8.41. 220 نقسموها على 24.5 إذا غتعطينا 8.98. 228 نقسموها على هادي غتعطينا 9.31. وهكا غنلقاو باقي القيم الجدول هي 9 هنا فاصلة 47. هنا 9.63. هنا 9.71. غادي نبقى لكم تحسبوها. غتطبق على اللي ما عنديش على الحاسب ما حضرش عندي الان. غندير 30.2 مقسومة على 24.5 غتجي تقريبا 1 شي حاجة. ندير 1.2 ولا 1.2 تقريبا. إذا راك لقينا القيمة ديال التقدم إكس في كل لحظة. السؤال اللي بعد قالت لي هل يأخذ التقدم إكس قيمته القصوى عند t كتساوي 10 ساعات؟ إذا عند t كتساوي 10 ساعات عندنا 9.71. حنا شنو غنديرو؟ نمشيو نحدو إكس ماكس. إذا كانت عندنا إمكانية كنعرفو نحسبو إكس ماكس. إذا نحدد هذا السؤال الثاني. التراكيز البدئية واش عندنا ولا ما عندناش؟ عندنا التركيز وعندنا الحجم. عندنا التركيز والحجم نقدرو نحسبو كميات المادة البدئية
وإلا حسبنا كمية المادة البيئية نقدروا نلقاو قيمة التقدم. يعني نحدد قيمة إكس ماكس. عندي هنا متفاعل واحد إذا فهو المحيط. إذا بما أن H2O2 هو المحيط فإن هادشي غادي مكتوب هنا كيساوي صفر. NE ديال H2O2 ناقص جوج إكس ماكس كتساوي لنا صفر. هذا كيعني بأن إكس ماكس كتساوي لنا NE ديال H2O2 مقسومة على جوج. إذا NE ديال H2O2 غنشوفو إذا الماء الأكسجيني هذا عطاونا التركيز ديالو والحجم. إذا نقدر نحدد كمية المادة البيئية من خلال العلاقة ديال N كتساوي سي في. إذا كتساوي لنا تما سي في على جوج. إذا سي هي واحد، في هو 20 متر، يعني 20 في 10 ناقص 3 ونقسمو على جوج. إذا هي 10 في 10 ناقص 3 مول. بما أن القيم اللي عندي في الجدول هي بالملي مول غنحولها. إذا هي 10 ملي مول. هذه هي إكس ماكس هي 10 ملي مول. الآن قالك واش التقدم كيوصل للقيمة القصوى عند 10 ساعات. من خلال التجربة كنلاحظ بأن القيمة ديال التقدم عند تي كتساوي 10 ساعات هي 9.71 ملي مول. إذا واش وصل التقدم للقيمة القصوى؟ ما وصلش. إذا من خلال النتائج نلاحظ أن إكس عند اللحظة تي كتساوي 10 ديال الساعات شحال كتساوي؟ قلنا 9.71 ملي مول. إذا غنديرو أي إكس عند اللحظة تي كتساوي لنا 10 ساعات أصغر من إكس ماكس، وبالتالي عند تي تساوي 10 ساعات لم يصل التقدم إكس إلى قيمته القصوى. لم يصل التقدم إكس إلى قيمته القصوى. هذا السؤال من بعد. ثلاثة يمثل المنحنى جانبه تغيرات تقدم إكس بدلالة الزمن تي. يمثل المنحنى جانبه تغيرات التقدم إكس بدلالة الزمن تي. 3 احسب قيمة السرعة الحجمية للتفاعل عند اللحظتين تي كتساوي 0 ساعة و تي 1 كتساوي 4 ساعات. المنحنى اللي عندنا هنا هو المنحنى ديال التقدم إكس بدلالة الزمن تي. إذا نقدروا نحسبوا السرعة بطريقة مباشرة فقط شنو خصني ندير؟ نعرف اللحظة فاش مطلوبة مني نحسب السرعة، نشوف المماس للمنحنى في ديك اللحظة، نحسب له المعامل الموجه. فاش نحسب المعامل الموجه القيمة ديالو غتكون هي ديال إكس على ديال تي، بقى لي غير نقسم داك القيمة على الحجم الخليط وغادي نلقى قيمة السرعة. إذا هنا السؤال 3 حساب في عند تي كتساوي 0 و في عند اللحظة تي كتساوي لنا 4 ديال الساعات. ناقص هنا عندي المنحنى ديال التقدم إكس إذا كنخدم مباشرة لأن العلاقة عندي في الدرس. لأن نعلم أن في كتساوي في أي لحظة تي كتساوي لنا 1 على الحجم الكلي للخليط مضروب دي إكس على دي تي. إذا في تي ولدينا الحجم الكلي ديال الخليط شحال هو؟ إذا شنو عندنا في الخليط؟ عندنا 20 مليلتر من الماء الأكسجيني. هادشي اللي درنا في الوسط التفاعلي. إذا عندنا 20 مليلتر 20 في 10 ناقص 3 لتر، و دي إكس على دي تي يتم
تحديدها مبيانيا من خلال حساب قيمة المعامل الموجه للمماس للمنحنى x تساوي f دو t، يعني x دال الزمن t، عند اللحظة المراد تحديد السرعة عند اللحظة المراد تحديد السرعة عند. إذا نبداو عند t كتساوي 0 ساعة. شنو عندنا؟ غنمشيو للمماس. راه عندكم منحنى ديال x دال الزمن t، تكون منحنى ديال هذا الشكل. عندنا هنا مماس، وعندنا هنا في اللحظة 4 ساعات. إذا نقطة المنحنى هنا عندنا المماس. إذا كتمشيو للمماس وغتختاروا جوج نقاط الأحداثيات ديالهم واضحين. إذا هذا المماس الأول مادام أنه كيدوز من أصل المعلومة، إذا هاد النقطة هادي باين الأحداثيات ديالها 0 0. بقى الآن بحث على شي نقطة هنايا الأحداث ديالها يكونوا واضحين. نقدر قلبنا في المنحنى غادي نلقاو تقريبا مثلا النقطة الأحداثيات ديالها هنا مثلا 8. أنا بانت لي هاد النقطة هادي مثلا اللي عندها 8 هنا، الفصول ديالها هنا تقريبا باين. إذا هاديك اللي عندها 8 راه كدوز تقريبا من 1.4. تقريبا راه من النص 1.5. 1.5. إذا شنو غنديرو الآن؟ دير إكس على دي تي. هاد اللحظة تي كتساوي 0. شنو غتساوي لنا؟ غنديرو 8 ناقص 0 ها هي، ونشوف هنا لأن عندي هنا إكس باش بالميلي مول. عندي هاد القيم اللي هنا بالميلي مول. إذا خصني نحول نضرب 10 ناقص 3 على دي تي. هاد النقطة هادي الإحداثيات هادي ناقص الإحداثيات هادي، من 1.5 ناقص 0. والزمن راه عندي بالساعة نخليه بالساعة ماشي مشكل. إذا في وحدة غادي نخرجها بالساعة موازنة. إذا غتجينا ومنه مباشرة غنمشيو عند هاديك في غنلاحظو تي كتساوي لنا 0. شنو غتساوي لنا؟ غتجينا هي 1 على في الحجم الكلي الخيط هو 20. 10 ناقص 3 مضروبة في 8. 10 ناقص 3 على 1.5. إذا هنا غادي غتمشي مع هادي 8 على 20 هي 0.4. 0.4 نشوفو تصبيح العدد، ناخدو القيمة مباشرة. نتوما عندكم الآلة الحاسبة غتصوبو التصبيح بطريقة مباشرة. إذا تقريبا هي 0.27 مول لتر موان ساعة موان اور موان في دو تي كتساوي لنا 0. نتحققو مع التطبيق العددي. الآن نمشيو عند تي كتساوي 4 ديال الساعات. بنفس الطريقة اللي درنا غنمشيو نشوفو ديال إكس على ديال تي عند لحظة تي كتساوي 4 ساعات. اش كتساوي لنا؟ المعامل الموجه ديال هاد هذا ناخدو جوج نقط. إذا ناخدو شي نقطة الأحداثيات ديالها واضحين. مثلا هاد النقطة هادي فين كيتماس مع هاديك، إذا الأحداثيات ديالها 4 هنا والقيمة ديالها معروفة. إذا تي كتساوي لنا 4. عندنا هنا قيمة تقريبا 8.41 راه عندنا كاع في الجدول. إذا ناخدو القيمة الثانية، ناخدو شي قيمة واحدة أخرى يكون الأحداثيات ديالها واضحين. إذا هي النقطة اللي عندها الأحداثيات 6 10.1. إذا عندي النقطة الثانية هنا عندها الأحداثيات هنا 10.1 هنا 6. إذا ناخد هاد جوج نقاط هادو هاد النقطة وهاد. إذا غنديرو 10.1 ناقص 8.41. إذا 10.1 ناقص 8.41 مقسومة 10 ناقص 3 نقسمو على 6 ناقص 4. إذا ومنه في عند اللحظة
تي كتساوي 3 الساعات شحال تكون كتساوي؟ إذا في شنو هي؟ 1 ضرب في توتال، إذا 1 على 20 10 ناقص 3 في ديال إكس على دي تي هي هذه القيمة هذا المعامل الموجه. إذا هي تقريبا غتجينا على 10.1 على جوج، دونك 10 ناقص 3. إذا هنا 10 غتجينا 1.69 1.69 على جوج في 10 ناقص 3. إذا هذه هو نديرو التطبيق العددي نتوما غتلقاو القيمة ديال السرعة في هاد اللحظة هي تقريبا 0.04 مول متر موان زان 0.04 مول متر موان زان اور موان زان. هاد التطبيقات العددية قادرة عندكم الآلة الحاسبة تخدموها. ركزو معايا على الطريقة مزيان كيفاش كندير نحسب هاد المقدار ديال إكس على دي تي. فاش كتكون عندي المنحنى ديال إكس كي كنحسب ديال إكس على دي تي بقيت كنمشي لهاد اللحظة اللي باغي نحدد فيها السرعة كنشوف المماس داك المنحنى فداك النقطة كنحسب له المعامل الموجه. بقيت كي كندير نحسب المعامل الموجه كناخد جوج نقاط من داك المماس يكون الاحداثيات ديالهم واضحين وكندير الأرسل بالنقطة الأولى ناقص الأرسل بالنقطة الثانية على الأفصول بالنقطة الأولى ناقص الأفصول بالنقطة الثانية كيما درنا هنايا. إذا من بعد السؤال 2 3 كنحدد مبيانيا قيمة زمن نصف التفاعل. إذا قلنا زمن نصف التفاعل هو اللحظة اللي كيصبح فيها التقدم إكس شحال كيساوي نصف ديال القيمة النهائية ديالو. عندنا القيمة النهائية حسبناها في التمرين السؤال السابق حسبنا إكس ماكس. إذا الآن بقى لنا غير نشوفو فوقتاش إكس كيوصل لعند النص ديال إكس ماكس. نكتبو عندنا هنايا السؤال 2 3 تحديد تي ان دومي. نعلم أن تي ان دومي هي اللحظة التي يصبح عندها إكس تقدم شحال كيساوي؟ كيساوي لنا إكس ماكس إكس فينا على جوج. إكس ماكس شحال عندنا إكس ماكس حسبناها لقيناها هي 10 ملي مول. إذا على جوج إذا كتجينا إكس عند اللحظة تي ان دومي شحال تكون هي 5 ملي مول. غنجيو هنا على المنحنى وغتشوفو 5 ملي مول ها إكس تبحثو على 5 فين جات هنا وتشوفو النقطة المنحنى اللي كتوافقها وديرو الإسقاط ديالها داك الأفصول ديال النقطة هو غيكون تي ان دومي. هذه العملية غنمشيو الآن نطبقوها على المنحنى. إذا غنمشيو نشوفو إكس فين كتساوي 5 إكس كتساوي 5 ها هي تقريبا عند اللحظة 1.5 ولا 1.4. إذا مشيتو للمنحنى شوفو هنا 5 فين جات. إذا 5 فين جات هنايا كتشوفو النقطة المنحنى حنا شتها. دابا دير الأفصول ديال داك النقطة هبط هنا وشوف شنو كاين. إذا درتو هاد العملية في الورقة في المنحنى اللي عندكم في التمرين غتلقاو بين تي ان دومي هي 1.5 ساعة. إذا من خلال المنحنى نجد أن تي ان دومي كتساوي 1.5 ساعة. 3 كيف تفسر تطور السرعة الحجمية للتفاعل؟ يعني السرعة الحجمية واش بقات ثابتة؟ واش تزايدت خلال التفاعل؟ واش تناقصت؟ غادي نشوفو القيم. إذا عند تي كتساوي 0.27 مول لتر موان زان ساعة اور موان زان. هنا صبحت هي 0.04. هنا شنو وقع لها زادت ولا نقصات؟ إذا من بعد 4 الساعات ولا بعد 3 ديال الساعات شنو وقع للسرعة؟ ماشي 3 هنا 4. إذا من بعد 4 ديال الساعات السرعة الحجمية تناقصات. علاش؟ لأن شفنا خلال التفاعل اش كيوقع للمتفاعلات كتختفي. إذا التركيز ديال المتفاعلات في وسط التفاعل اش كيوقع له؟ كيتناقص. وشفنا بأن التركيز ديال المتفاعلات عامل حركي. إذا نقص تركيز المتفاعلات غتنقص السرعة الحجمية للتفاعل. هنا من خلال النتائج السابقة يتبين أن السرعة
الحجمية للتفاعل تتناقص مع مرور الزمن، ويفسر ذلك بتناقص تركيز المتفاعلات نتيجة اختفائها من الوسط التفاعل.